صباح الخير les amis، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جاني colis من عند ma belle-mère و ma belle-sœur، رسلوا لي des trucs. Alors قلت pourquoi pas نحل معاكم ال colis وتشوفوا شا كاين dedans et tout. رسلوا لي à l'occasion، نقول لهم merci beaucoup، je vous embrasse، نبغيكم بزاف، ربي يخليكم ليا. Alors نبدو نحلو باش نشوفوا واش كاين. راني pressée، راني متقلقه، راني باغي نشوف واش كاين لداخل. نحلو ايوا نوريكم شنو رسلوا لي. شوفوا كي غاية الشمس، كي تعجب الشمس علامة. والله شوية الحال بارد، بصح راكو عارفين climat تاع l'Europe ماشي كيما تاع البلاد، حال شوية بارد، بصح زعما الشمس، كي نشوف الشمس نفرح. Ah bah voilà, c'est ça. Hop. Voilà. رسلت لي des glosses، مش عارفه راكم تشوفوا، تنسيهم ونوريهم لكم. ريحه الصابون شيرات. رسلت لي صابون ريحتها تهبل. رسلت لي كاس Peppa Pig، بنتي تبغي Peppa Pig، c'est pour ça. هاكا c'est mieux، انا عندي c'est mieux parce que راني مجمعة عييت. رسلت pantoufles لبنتي، وحده تاع ma belle-sœur وحده تاع ma belle-mère، ولا مانيش غالطه. لا non تمام. واو c'est beau les lunettes. عجبتها قلتها لها، عجبتها، سمعتوها مساعدة بنتي. اني عاودت وليت خاطر شقطعت ورحت لهيت مع بنتي شوية، ما جاياش نسجل زعما ونسمح في بنتي، لا ça se fait pas. قلت رسلت لي pantoufles، شوفوا كي شابه هذه. ان شاء الله غادي نخليها ال maternité كي نروح ان شاء الله نولد ان شاء الله باذنه، ربي يوصلني. نخليها. رسلت لبنتي كي شباب ورطب تاع licorne، هذا شريت. ما نقولكمش على ريحه الصابون، صابون مارسي هذا ريحته تهبل، ريحته ما نقولكمش، ريحته راهي تصرع. رسلوا لها هذا، عندكم شريت هذا رسلوه لها من Primark، الاخر ما شفتهش. Primark راهم جايبين des belles choses، قاش شباب. Ma belle-sœur قالت لي راهم جايبين des belles choses. حنا خسارة ما عندناش، بعيد عليا، بعيد بزاف. بغيت نروح باش نوجد القش تاع ال bébé من تما et tout، mais الله غالب، راجلي قال لي non، les secousses تاع l'auto كاع، قال لي ماشي ملاح ليك. ايوا خاف زعما بعيد الشر لو كان provoquer l'accouchement avant الوقت على ديك. Alors شوفوا شيرات اللي حداهم Primark يروحوا يشرو. هذا تاني en plus جاي doux قطن. وهذا تاني وهذا تاني لداخل حامي en plus. انا على بالي بلي هما لزوج داروا رسلوا لي مرحبا، ما على باليش شكون اللي شرات هادي وشكون اللي شرات هادي، mais نقول لكم merci beaucoup. كي شباب وحامي en plus. رسلت لها. رسلوا لها pantoufle واحدة اخرى. عندكم كي شابه، شوفوا كي شابه، كي تخيطك يغير فيها بوليطه مرة وكيما هكا زواق. شوفوا كي شابين شيرات. انا وين نسكن عييت نحوس pantoufle لبنتي ما لقيتلهاش. نلقى لها هذوك اللي يتلبسوا كاع، يلبسوهم، وبنتي ما يعجبوهاش هذوك اللي تقنط، تبغي تقلع، تبغي هي ولا تلبس لي تاوعي ولا تلبسها باباها ولا تدور بيها في الدار، و des fois خليها غير بتقاشير. هي على ديك. وحنا وين نسكن هنايا carrelage لتحت، carrelage بارد بزاف. هي مسكينه ma belle-mère و ma belle-sœur، هي هما رسلوا لي. كاين des belles choses في les grandes villes et tout، ماشي كيما انا وين نسكن هنا بلاصة صغيره، ما في لوكلير ولا هادو كيما هكا بلايص صغار زعما باش نروح نحوس على حاجة كيما هكا. ما لقيتش، حوست وما لقيتش la pointure تاع بنتي. على هذيك شوفوا هذيك شابه. يب مغرف وفرشيطه. ان شاء الله بهاد المغرف والفرشيطه تاكل بنتي، خاطر انا بنتي ما تاكلش، تشرب الحليب وتاكل لي غير سقايط، تاكل les chips وتاكل كاطو وتاكل هذا، ما تاكل ماكله، ما تاكل dessert، ما تاكل لحم، ما تاكل خضره، ما تاكل حتى حاجه. راهي مشيطتني بنتي. bah après بالك كيما بزاف دراري كي يكبروا ويبداو ياكلوا. ان شاء الله نتمنى بنتي تولي تاكل كي تكبر. دروك j'espère، دروك ماشي كي تكبر. وصيت ma belle-sœur باش ترسل لي حنة تاع الرشيم. بغيت نرشم ان شاء الله كي نولد، الى وصلني ربي بخير ان شاء الله. بغيت ندير الرشيم زعما هكا، même si واحد ما راش في البلاد et tout، mais نحسو نديرو هذوك العادات والتقاليد وصوالح وكاع. انا نبغي هاد صوالح شيرات. هي رسلت لي مسكينه الحنه تاع الرشيم. رسلوا لي واحدة اخرى ثاني عندكم، وانا كنت باغي نخلي الاخرى ال maternité اللي ما شتهاش، اما لا خلي هذه ان شاء الله. شوفوا كي شابه تهبل. رجعت نحلها لكم باش تشوفوها، ما اصلا ما نقدر. تشوفوها صاي تحل. شوفوا كارطون غبني، شوفوا كي شابه. نخلي هذه ان شاء الله ال maternité. رسلوا لي سروال تاع بيجاما، شوفوا كي شباب ورطب. ريحه الصابون شيرات، ريحه الصابون راها. لقيت هذه داخل. والله ما نقطع، نخليه. راهم كاينين الحلوة، ما رسلتيليش الحلوة. الحلوة هذه دخولي هذه، يا راهم كاينين الحلوة ولادك ما رسلتيليش، رسلتولي خاوية. عيب عليك، انا درتها لي محمرة. هذا تاني شيرات، هذا تاني تاع Primark. راني نشوف في Primark، شوف كي شابين تاع بنتي. كنت مستعوله ندور في راسي باش نشوف الا رسلتي لي هذا ولا لا. صعبة رسلتي لي، قلت نساتني حماتي نساتني. عندكم شيرات باش نرشم، باش ندير لكم الحنة، ندير الحنة وندير البركوكس وندير الطمينه ونجمع وندير نشعل les lanternes وندير النفاس غير وحدي. ان شاء الله نتمنى هذاك النهار تكون معايا زوجتي، ربي يشافيها ان شاء الله، وتكون حماتي وكاع يكونوا هنا، كاع la famille ان شاء الله يكونوا هنا والحباب ان شاء الله يا ربي. مساكين شراو هادو ذاقوهم، هيا قالوا لي نرسلوا لك، هيا رسلوا لي كي تاع البلاد تشين تشين، لا تعقلوا عليه تشين تشين تاع داك الغراف la pub وكاع. واو هيا هاكي ديهم، داتهم بنت عجبوها، قالت لي واو. ما هذا على بالي بلي ma belle-mère هي اللي رسلته لي. رسلت لي peignoir، قالت لي خليه للسبيطار ان شاء الله كي تولدي. نقيسه. طلع سروالي. شيرات شوفوا واش راني لابسه. راني لابسه التريكو تاع راجلي. واو c'est tout. ها قولوا لي كي بان لكم. عندكم كي شباب. coucou عجبني ورطب خاكي حنين. عندكم هنا تاني فيه داك الريش هكا، شوفوا كي شباب مع هذيك pantoufle كاع مسكينه، ربي يخليك ليا. قولوا لي رايكم في les commentaires. شفتوا ma belle-famille عندهم اللوغو. شو لبس؟ صح دوك ندير لك baby shark. ورسلوا لي التمر تاع البلاد. هذا راجلها كان في بلاد ma belle-sœur وجاب التمر، ويجيب التمر بزاف بنين. هيا رسلوا لي تمر، دوك نعطي ل mon beau-père تاني. حنا نبغوا التمر. هذه هي شيرات، راني وريت لكم كلش وخليتها كملتها بالتمر باش نحليها معاكم ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo اللي درتها معاكم. Alors j'ai partagé معاكم كاع شي رسلوا لي ma belle-famille، ربي يخليهم لي، ودعوا ل ma belle-mère راهي مريضه ربي يشافيها، خليها لولادها ان شاء الله، خليها لينا. ونتمنى لكم ان شاء الله كاع une belle-mère كيما ma belle-mère، حنينه بزاف. ودروك نقول لكم كي تشوفوا الشمس، شوفوا كي غاية، شوفوا كي غاية تعجب. نقول لكم تهلاو في رواحكم. الى عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime، تبارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم. نتمنى ان شاء الله تدعموني. نبغيكم كاع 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 اللي تبعوني كاع، نبغيكم، نموت عليكم. bisous، سلام.